قلت لهم راح اروح، خل ادق الباب بلكت يطونه. بابا بابا هات بابا ما جمارينا. اعطيني اعطيني. شو تريد؟ بابا مو قلت لك روح العب لغات؟ اخير مرة. ما اعطيك اياها، يلا روح، راح اشقها يلا روح. اما اخير مرة. ما اعطيك اياها، يلا ولد روح يلا. ما تطلعون الطابة مو؟ انا ما افشش التالات وما خليتهم يطلعون. اليوم بالليل عشان الطابوق عليك.